أريد أن أطير. ماذا يحاول أن يفعل؟ لا أفهم. غريب أمر كرز. هنا لنراقب. انظري، يبدو هاربا من شيء مخيف. لسعة النحل ربما. لا، أظنه يحاول البقاء هادئا. كيف هذا؟ إنه يحرك ذراعيه كفراشة خائفة. لنعرف ما به. مهلا. أولا لنفتح هذا الصندوق. وجدته خلف الباب في الصباح. إلى روزي ورمبا. لم يكتب اسم المرسل. ماذا فيه يا ترى؟ روزي ورمبا سيحبان هديتي للغاية. لا يحصل الواحد منا كل يوم على حجر الحظ. لا، نسيت وضعه في الصندوق. لا بد من طريقة لأقوم بهذا. واو! بماذا؟ ماذا تحاول أن تفعل؟ أهلا يا بلبلة. أنا فقط أحاول الطيران. كرز الطائر. توقفي يا بلبلة. إن الطيران فن، وأنا أعرف كل شيء وأي شيء عنه. والآن كف. افتح ذراعيك وأغمض عينيك. حسناً. الآن تحرك أيها الطائر. طر في الهواء. تمايل مع النسيم وارتفع بين الخيول كالبلابل. ارتفع عاليا. أوه. مشكلتك يا كرز واضحة جدا. ما هي؟ هي أنك لا تملك أجنحة. أدهشتني. ماذا تفعلين؟ بالريش البلبلي يا صغير نحو السماء سوف تطير. واو! هيا يا كرز، وقت الطيران. اجري، رفرف رفرف. هل تشعر بشيء ما؟ نعم، أشعر أنني فاشل. واو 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 واو. هل وجدت شيئا؟ لا. هذا غريب. كرز جالس في حديقتنا. ويبدو حزينا للغاية. هيا بنا يا رمبا، علينا أن نفهم ما يحدث بالضبط. مرحبا يا كرز. أهلا روزي. أهلا رمبا. ما المشكلة؟ أنا فقط أريد أن أطير. هل هذا كثير؟ ربما. استخدمت ريش بلبلة العجيب لكنه لم ينفع. كم أنا إنسان فاشل. لكن أنت دمية ولست طائرا. أظن أن رمبا على حق. رائع. لكن هذا لا يعني ألا تحاول، ونحن سنساعدك. جاهز يا رمبا؟ أنا؟ نعم نعم نعم، أنا جاهز. مرحبا روزي. رومبا. ليس هنا. والآن كيف سأعطيهما حجر الحظ؟ أحسنت يا كرز. أعلى. أعلى. رفرف
أرفرف أقوى أقوى. أنا أرفرف أرفرف. هذا لا ينفع. أنا لا أطير. أها، عندي فكرة. لنجرب التلة. روزي، رومبا. هل سننجح هذه المرة؟ النجاح مضمون. بالتوفيق. أظنك ستحتاج إلى الحظ. ها أنا. نعم. كرز! كرز، هل أنت بخير؟ أنا بخير. لو أن للجميع جذوراً. لابد من طريقة لتحقيق أمنياتك. المنحوس دائما منحوس حتى ولو طار بالفانوس. للأسف ليس لك جناحان كالطائرة. رومبا، أنت عبقري حقا. هيا اتبعاني. إلى أين؟ إلى مصنع الطائرات. والآن اللحظة التي انتظرناها طويلا. رومبا، تفضل. أقدم لكم كرز، الولد الطائر. جاهز؟ جاهز. مهلا. ما الأمر يا بينون؟ هل فتحتما الصندوق؟ هل كان منك؟ لكنه فارغ. أعرف، أنا آسف. نسيت وضع هذا داخله. إنه جميل. إنه حجر الحظ، وكل من يحمله لا يفشل أبداً. أردت أن أهديه لكما. شكرا لك يا بينون. لقد صنعنا من الصندوق جناحين، وأيضا مع حجر الحظ لا شيء سيقف في وجه كرز. حظا سعيدا. هيا. 3 2 1. رائع. كرز يطير. أنا أطير أطير. أرأيتم؟ إنه حجر الحظ. بل ريشي البلبلي. أحسنت يا كرز. حصلت على جناحين. شكرا لكما يا روزي ورومبا. روزي. نعم يا رومبا. لو كنت برغوثا لكن بحجمي هذا بالضبط لقفزت عليا إلى القمر. أتخيل هذا. لكن تخيلي يا روزي حجم الكلب الذي سأعيش في فروه. كبير جدا. ضخم جدا، ومنزله سيكون ضخما جدا، بل أيضا عملاقا. روزي. نعم يا رومبا. لا أريد أن أكون برغوثا ضخما. اطمئن، لن يحدث. ليلة هانئة. ولك أيضا يا روزي. نم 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 نم. أنا أحب أن أكون أرنبا ضخما.